السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كي دايرين يا أغلى وأحلى متتبعات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال يا ربي، ويلقاكم الفيديو ديال اليوم في تمام الصحة والعافية. اش اخباركم البنات؟ كي داير مع صحيحتكم، اموركم كي دايرين البنات مع هاد العطله؟ سافرتوا؟ بقيتوا عي في بليصتكم؟ ايوا الحمد لله والشكر لله على كل حال. البنات هنا البنات كنت كنطيب اللوبيا، ايوا قلت علاش ما نشاركها مع المتتبعات ديالي الطريقة ديالي، وكنظن على الطريقة كلشي عنده، يعني كلشي كيدير بحالها ياك البنات. هنا عندي اللوبيا من بعد ما رقدتها ليلة كامله. البصله البنات كاين اللي ما كيديرش فيها البصله ياكو، البصله مطيشه محكوكه، الثومه، الربيع، صبر ومعدنوس، هادشي اللي كاين البنات. ديوش عليا رانا كنصور بيد و فهمتوني، يعني شاده التليفون بيدي، هادشي علاش. ايوا المهم البنات دابا ندير العطريه ان شاء الله الرحمن الرحيم، نردها تقلى لي شوية ونرجع معاكم. المهم البنات انا رجعت معكم ندير معكم العطريه. نسيت ما ذكرتش معكم هنا واحد المعلقة صغيرة د مطيشه ديال الحك كنديرها البنات سكنجبير. كل واحدة البنات والطريقة ديالو. كندير البنات الخرقوم. عرفتوا البنات الطريقة ديال الوالدة ديالي الله يحفظها لي سيدي ربي ويطول لي ربي في عمرها، ماشي بحال هكا مغايرة زعما. التحميره البنات انا كنجمع معكم وكندير العطريه ياك. قلت لكم كترقد اللوبيا في الليل، يعني الصباح غطيبها للغدا. شوية د البزار كندير البنات انا تقريبا العطريه كاملة. قلت لكم كتفزقها في الليل، ترقدها الصباح كديرها مثلا في الكوكوت كتغليها. الملحة البنات كتقول لي والو اللوبيا ما يمكنش نطيبوها بهذه الطريقة اللي كنطيبها انا البنات. اللي كيبغي الحارة البنات يدير شوية ديال الخروب، انا ما غاديش نديرو، ولكن راه كيعطي اللذة. كندير شوية ديال الكمون البنات. صافي هذه هي العطريه اللي كندير. والزيت طبعا اللي عنده الزيت البلدية يدير الزيت البلدية، عندكم على الرومية ديروا الرومية ماشي مشكل. قلت لكم البنات صافي البنات هنا حركت ديك العطريه، زدت لها الزيت وحطيتها كتشحر شي شوية، وغنمرقها بالماء سخون، ضروري الماء سخون. ما كملتلكمش البنات، قلت لكم الوالدة ديالي الله يذكرها بالخير ما كديرش هاد الطريقة، كتسلق يعني اللوبيا، كدير la sauce تقلى في واحد المقيله حداها من بصيله من كلشي، كتشحرو مزيان في المقله وكتسلق ديك اللوبيا. كتقول لك خصها تحيد منها ديك الجهد وديك الريحة ديالها. المهم ماشي كتسلقها هي كتطلع فيها ديك الفايضه كي نقولوا، كتصفيها. ايوا عاد كديرها في الكوكوت وتزيد عليها ديك la sauce اللي مقلي، وعاد كتقول هذه هي اللوبيا. فهمتوني يا البنات؟ وحنا خلاص كل واحد وطريقته. ايوا خليت اللوبيا ديالي كتقلى. كما كتلاحظوا الشارع باقي خاوي على حساب العطلة، ما كايناش زعما الشمس البنات ما كيبان لكمش ياك، لكن ماشي مشكل شميشه. ايوا الله يرحمنا يا ربي على قد النفع، نطلبوا ربي خير وكلشي عند ربي قريب البنات، واللي عطاها لنا فيها الخير والله العظيم. هنا البنات ماشي كنقليها بزاف، يعني المهم كطلع فيها الغليه وصافي صافي. وكنمرق البنات بمويه سخونة كما كتلاحظوا معايا. واحد الاخت ما كديرش فيها البصله نهائيا، وصراحة انا ما عمرني ما جربتها بلا بصله. المهم كاع اللوبيا اللي فايته وكلينا كناكلوها فيها البصله، وما عرفتش كيفاش كتجي حتى نتوما كديروش فيها البصله البنات. انا رجعت معكم البنات، صافي سديت على الكوكوت ديالي، خليت اللوبيا ديالي اختي طيب، وان شاء الله الرحمن الرحيم كتجي غزاله ومعلكه البنات. ايوا اليوم البنات راه اليوم الاربع، ياك البنات الاربع، ان شاء الله الرحمن الرحيم غيلعب المنتخب ديالنا، ونتمنى يا رب العالمين يفوز ويفرحنا. واش نقول لكم البنات، احنا كنعذروه والله، واخا داك الماتش الاخر راه المناخ ديال افريقيا ماشي بحال ديال اوروبا. كما قلت لكم البنات صافي كنغسل، عندي هنا شوية الشرنه البنات، قلت لكم المناخ ديال افريقيا ماشي بحال ديال اوروبا، وحنا اللاعبين ديالنا معظمهم يعني عايشين برا ومولفين بداك الجو البنات ديال اوروبا، ولا علاقة مع الجو الافريقيا ياك البنات، خصوصا في الكوت ديفوار، يعني حرارة زايدة. ونتمناو الخير، علاش لا، يفرحونا كما فرحونا في كاس العالم يا ربي امين. المهم البنات نكمل الغسيل ديال الحوت ديالي ان شاء الله الرحمن الرحيم ونرجع معكم. ها هو الحوت ديالي البنات من بعد ما غسلته درت له شوية الحامض، وهنايا درت الشرموله المغربية كما كتعرفوا، القزبر، معدنوس، الثومه، الحار، هادشي اللي كاين البنات. راه ما شاركتهاش معكم. شوفوا ليا البنات المهراز ديال الميكا فين هو المهراز ديال النحاس؟ فين هو؟ ها لقيناه حنايا باش تزوجنا، عندنا عا في الديور ديالنا ياك البنات، والله اعلم كاين شي اخوات اللي يكون عندهم ياكو. المهم انا ما عندي. ها انت اختي اللوبيا ديالي هي طابت وجات غزاله تبارك الله. المهم نزيد نشفها شي شوية البنات، البخار ما بقاش يبان. هنا البنات غنبدا نقلي الحوت ديالي ان شاء الله الرحمن الرحيم. هنايا حطيت المقله كتسخن، هنا عندي الحوت وشوية ديال الطحين ها هو حداها. ايوا هادشي اللي كاين البنات، نتوما بالصحة غديوتكم، وكل نهار ورزقو ياك البنات، نهار كنديرو هادي ونهار هادي، والحمد لله والشكر لله على كل حال البنات. انا راه شاده التليفون بيد وكنصور بيد، ولكن معليش ياك البنات. قلت لكم قبيلة واش ديتو العطلة؟ ايوا الحمد لله والشكر لله. قولوا لي راه حنا العطلة شادناها هاد العام كامل، ما حسيناش بالقرايه نهائيا، والله يدير لي فيها الخير البنات. وحتى نتوما البنات، انا بالنسبة ليا مثلا كانوا يقول لك كيديروا الدعم في هاد السيمانة العطلة لوليداتنا، خصوصا اللي عندهم يعني المرحلة ديال التاسعة ولا هادي، ما داروا لنا والو. صافي البنات كنحط الحوت ديالي كما كتلاحظوا. انا بديت كنقلي الحوت ديالي كما كتلاحظوا. عرفتوا البنات كما قلت لكم قالوا لنا غادي يديروا لنا الدعم في هاد الايام هادي، نعم ما دارولناش نهائيا. مازال الابتدائي داير واحد اليومين في هاد السيمانة، يعني بالنسبة لبنتي الصغيرة داير لها 3 وغدا ان شاء الله الخميس. وبالنسبة لصحاب السادس اللي قالوا غيدعموهم والتاسعه ما كاين والو، عاوتاني على حساب كل مدرسه وشنو دايرة ياك. اي والله يدير لي فيها الخير، والله يفرح وليداتنا كاملين ان شاء الله ويسهل لهم كل مصعب يا رب العالمين. المهم البنات دابا طاب الغدا ديالي ان شاء الله، وغادي نحطو معكم كما كتلاحظوا اختي ها اللوبيا كي جات. عرفتوا البنات راه عندي الكوزينة فيها واحد الاضاءة، ما جيت الحمد لله جيت مباشرة قبلت شروق الشمس كما كتلاحظوا. ايوا ما نقول لكمش راه دابا الاضاءة كتجي مضويه، بالعكس في كنت ساكنة من قبل ياكو، يعني اللي معايا من قبل راه يلاحظوها. المهم البنات، هي غديوتي من بعد ما طابت، هي اللوبيا كما كتلاحظوا، شوية د الحوت، الزيتون اللي مصايب على اليد، ايوا خبيز ديال الدار. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. حتى نتوما بالصحة والراحة غداكم، وتهلاو لي فراسكم البنات، وما تنساونيش من اللايكات وال partage مع الاهل والاحباب، وشكرا على المتابعة الفيديو ديال اليوم، والى فيديو لاحق ان شاء الله.